السلام عليكم. هاد الحصة غادي نشوفو تصحيح الامتحان الوطني 2018 تمرين ديال لي كومبلكس. هنا غنبداو بلا بروميير كيسيون اون دوا ريزودغ هاد ليكواسيون هادي تيل كو ا هو 1 هادي اللي خاصني نتابع ليها. شنو هي ا؟ هي 1، بي هي موان 2 راسين دو 2 و سي هي 4. دونك هاد لا كيسيون بلا ما غنشرحها، الا حسبتي دالتا غتلقى موان 8 و الا حسبتي زاد 1 غتطبق غير القاعده غتلقى هاد ليكسبرسيون هادي. ملي غتبغي تحسب زد 2 بلا ما تضيع الوقت غدير غير لو كونجوغي ديال زد 1 وفي الاخير كدير لونسومبل دي سوليوشن. لا كيسيون 2 عطاوني هاد المعطيات ا هي هاد ليكسبرسيون، وهنا خدام بلا روتاسيون دو سونتر او و لونغل هو بي تيير. قالك اكريفون ا سو لا فورم تريغونوميتريك. باش نكتب لا فورم تريغونوميتريك كيف ما كتعرفوا خاصني نعمل اولا بالموديل دو ا. دونك خاصني نحسب هذا الموديل دو ا. ملي غتحسبوا ان بتي كالكول غتلقاو هو 2. دونك ها هي ا، انا عملت ب 2. دائما التعميل ملي كتبغي تعمل بواحد العدد اللي هو ما عندكش كتقسم عليه. راسين دو 2 سور 2 هي كوسينوس بيكار، كذلك هذه سينوس بيكار. هنا كتلاحظ المشكل اللي عندك هي هاد لو موان. دونك كيفاش ندير هاد لو موان تولي بلس؟ هنا كاينين دو ميثود. لا ميثود الاولى هي كتستعمل آلة حاسبة وكيكون الجواب سهل، ولكن من الافضل التلميذ يحاول يتعلم هاد القواعد. كاين 4 ديال القواعد خاص التلميذ يكون عارفهم. بالنسبه للآلة الحاسبة شنو كتجي دير؟ كتجي تشوف هذاك العدد اللي فيه الناقص. مثلا الا عندك هنا الناقص كتجي تقرا في هذا، الا عندك الناقص هنا الوسط كتجي كتقرا في هذا العدد هذا. دونك هذا غتقراه موان غاسين دو 2 سور 2. هذا في اين بلاصه جا في البلاصه ديال السينوس. دونك كتهز الآلة الحاسبة وغادي دير سينوس موان زان، يعني سينوس أس ناقص 1 ديال اش؟ ديال ناقص غاسين دو 2 سور 2 وتعطيك الجواب. سينو خاصك تكون عارف القواعد. وهاد ناقص سينوس بي على 4 شحال كتساوي؟ كتساوي زائد سينوس ناقص بي على 4. هذه قاعده. وكوسينوس ناقص بي على 4 هي كوسينوس بي على 4. دونك انا استعملت القواعد ولقيت الجواب. لا كيسيون بي قال لك بي هي ليماج دو بوين ا باغ لا روتاسيون ار. دونك خاصني نبين بان بي كتساوي هادي. هاد بي هي لا فيكس ديال هاد بي. هنا خاصني نكون عارف غير القاعده ديال لا روتاسيون. دونك هذه القاعده ديال لا روتاسيون هي بي هي ليماج دو بوين ا. هنا كيكون لو سونتر وهنا تيكون لونغل. غير هنا ينتبه معايا هاد ا اللي غادي يمشي يعوض بلا فورم الجبريك، سيتادير غادي يمشي يعوض بهذيك غاسين دو 2 فاكتور ديك العباره، غير كيضيع الوقت حيت لا ريبونس اللي بغاوها فيها الكوس وفيها السين. دونك غنستعمل هذيك لا فورم تريغونوميتريك اللي شفنا في السؤال اللي قبل. انا عوضت ا بلا فالور ديالها او هو 0 عليها ما تكتبش. دابا باش نحسب انا هادشي من الافضل هاد كوسينوس موان بيكار سينوس موان بيكار نحاول نكتبها على شكل اكسبونونسيال. غتجيني على هاد الشكل هذا. من موراها غادي نحسب هاد الاكسبو فوا الاكسبو غتساوي هاد العباره. علاش؟ لان انت الاكسبو دو اكس الاكسبو ديال موان ايكغيك هي الاكسبو ديال اكس موان ايكغيك، هي اللي استعملت هنايا. دونك هذا هو اكس وهذا هو ايكغيك. هنا عندي اي وهنا عندي اي، غادي نعمل باي. من موراها نحسب بي تيار موان بيكار وغادي نلقى بي دوزيام، وهذا هو لا ريبونس اللي بغاو. ندوزو لا كيسيون 5 3 ا. قالك سي هي 1 بلس اي مونطرون كو بي او كاري موان سي او كاري كتساوي هاد لا فالور هادي. دائما هادو دي كيسيون ديال الكالكول غادي نجيب شويه عليا غنحسب بي او كاري نعوضها ولا فالور ديالها. غنتبه يلاه دابا حسبناها والسي ها هو معطاو هادي. غادي نجي غير بشويه عليا. لا غولاسيون دو موافغ هي اللي غتخليني نحسب هادي. هنايا التلميذ كاين اللي غادي يمشي يستعمل كالكولاتريس في هاد السؤال. هنايا غادي يضيع راسو. علاش؟ لان كوسينوس بي دوزيام الا بغيتي تحسبها هادي راه ماشي ابسيس كورفيلين برينسيبال باش تحسبها. هاد كوسينوس بي دوزيام حنا ما عارفينهاش. دونك خاصني نستعمل القواعد باش انا ممكن نعرفها، والقاعده هي غولاسيون دو موافغ كيف ما قلت لكم. دونك غنبدا هاد او كاري غتفرق مع جوج غتولي هي 4، والاو كاري غتدخل هنايا غولاسيون دو موافغ غتولي هنايا جوج بي دوزيام هي بحال هكا. وهذه ايدونتيتي روماركابل حسبتها عادي. دابا الجوج غتختزل لي مع 12 وغتبقى لك 6. هنايا الموان دخل على لي بارونتيز وتبدل لو سين. دونك دابا هنا كيف ما كتلاحظ حسبت كوسينوس بي سيزيام شنو هي وحسبت سينوس بي سيزيام شنو هي. انت كيف ما كتلاحظ
لا لقيت واحد تختزلت مع واحد، لقيت هاد العباره هادي. غادي نزيد ندير هنايا لو ديفلوبمون 4، غنشرها على هاد الشيء، غنختزل وغادي نلقى دو غاسين دو 3. هو الجواب اللي بغا. اذا سؤال سهل، خاصني غير نركز. هنا عطاوني لا ترانسلاسيون. لا ترانسلاسيون كيكون فيها هذاك لو فيكتور دو ترانسلاسيون هو او سي. قالك دي ليماج دو بوين بي بار لا ترانسلاسيون تي. هنا عاوتاني خاصني نكون عارف القاعده، دي ليماج دو بوين بي. دونك القاعده هي دي كتساوي بي زائد لا فيكس ديال او سي. هاد زد او سي بغيت نعني بها هي لا فيكس ديال او سي. غنكمل الحساب ديالي. شنو هو لا فيكس ديال او سي؟ انت لاحظ معايا بي عاود تكتبات. لا فيكس ديال او سي هي سي ناقص او، قاعده. وشنو هو او؟ لا فيكس يعني هذاك هو زيرو، دونك غتساوي بي زائد سي. عاد دابا هنايا شنو درت؟ هنا غير هاد الجمله هادي حاولت نفهم شنو هي. من هاد الجمله فهمت بان دي راه هي بي زائد سي. دابا عاد غادي نجي نشوف السؤال. السؤال قالك مونطرون كو هاد لا ديستونس او دي كتساوي الموديول ديال بي زائد سي. دونك انت غتلاحظ بان لا ريبونس ساهله. نجي نحسب. ها هي لا ديستونس او دي هي الموديول ديال لا فيكس دو دي موان لا فيكس دو او. قلنا هاد لا فيكس دو او هو زيرو، دونك كتبقى لك الموديول دو دي. وانا يلا حسبتها هو الموديول دو دي. شنو هو؟ هو الموديول ديال بي زائد سي، وانا لقيت الجواب. La dernière question قالك déduirons que la distance OD fois la distance BC كتساوي كذلك 2 racines de 3. هذا سؤال ساهل، خاصني غير بشويه عليا. انت لاحظ OD fois BC. انت كتلاحظ معايا هنايا طبقت هنا غير القواعد. حنا يلا حسبنا OD لا ديستونس، قلنا هي الموديول ديال بي زائد سي، انا عوضتها. وهذيك بي سي شنو هي بي سي؟ قلنا هي الموديول ديال هاد لا فيكس دو سي موان لا فيكس دو بي، كيف ما كتشوف هنايا. الا شويه كتلاحظ غتبان لك بان هذه كتشبه ليدونتيتي روماركابل 3 اللي هي ا موان بي فاكتور دو ا بلس بي. غير باش تولي كتشبه ليها مزيان، جيت هنايا بدلت هاد بي زائد سي، بدلت لهم الترتيب ولات بحال هكا. انت لاحظ سي بلس بي فوا سي موان بي، دونك دابا كتشبه يعني كيف حال المستطابقه الهامه كيف ما قلت لكم. غادي نجي غنطبقها، غتولي هي سي او كاري موان بي او كاري. دونك هنايا هاد سي او كاري موان بي او كاري حنا ديجا هادي شبهات لي لواحد السؤال جاوبنا عليه قبل اللي هو بي او كاري موان سي او كاري. غادي نحاول نستعملو هنا باش يولي هو بي او كاري موان سي او كاري. شنو درت؟ عملت بالموان. الا بغيتي تاكد معايا انت دير عمليه النشر لو ديفلوبمون، غتجيك هنايا موان بي او كاري بلس سي او كاري اللي هي هادي. اذا حد لهنا مزيان. دابا هنايا هاد لو موان بغيت نتخلص منه، وكيف ما كتعرف هنا التخلص منه ساهل مباشره. غتحيدو علاش؟ لان الموديول ديال موان زد هو الموديول دو زد، دونك عليه هاد لو موان حيدتو. دابا هاد بي او كاري موان سي او كاري انا حاسبها في السؤال اللي قبل، واخا التلميذ يكون ما حسبهاش ممكن ياخذها من التمرين. هي الموديول ديال 2 غاسين دو 3. وي دابا السؤال ساهل. الا بغيتي تحسب هاد الموديول ديال 2 غاسين دو 3، هي لا بارتي غير او كاري بلس لا بارتي ايماجينير، حيت ما كايناش هنايا لا بارتي ايماجينير عليها عوضتها بزيرو. هادي غتمشي او كاري غيمشي مع لا غاسين، وغتبقى لك 2 غاسين دو 3. وحنا لقينا الجواب ديال السؤال.